السلام عليكم حباباتي خواتاتي احبائي في الله. جيت هنا باش نوري لكم وين شريت برودوي ا فابور باش نوري لكم. هاوليك راكم تشوفوا فيه، يعني اللي حاب يجي يشريه ولا ميم لو بري تاعو. وحبيت كي نديه للدار نوري لكم كيفاش نتعامل به واش نقي به باش نتوما بلو تاغ يمكن تكون حاجه مليحه تنفعني وتنفعكم. جيت باش نوري لكم هاد كما نقولوا ماشي عارفه كيفاش نسميه سيلفر كريست مانيش عارفه فابور كيفاش نستعمل به واش يقدر ينقي لنا كامل، باسكو كاين شي حوايج نقدروا نقوهم بلي برودوي، كاين الفو فروتي مي هذه تسهل بزاف علينا في البرودوي، تسهل علينا في الفروتاج، نقدروا نقو كوريكتومون نوصلوا وين ما يقدروش يوصلوا حوايج واحد اخرين. نوري لكم راكم تشوفوا باغ اكزومبل فرجي الماشينه لافي تاعي كيفاش راهي كتشوفوا تولي تخاسكيه كوموني. نوري لكم هنا باسكو ما نقدرش ماشي جو سوي با لو جور نخلي الدنيا بزاف توسخ، مي يعني نسيي الماكسيموم نوري لكم ابي بخي واش تقدروا تنقوا بها. انا باغ اكزومبل عندكم ان روبو كيما هذايا ولا طا كيما هذا ولا بالوار. يا دي زوندروا فو فوايي كتشوفوا باغ اكزومبل هنايا امبوسيبل نقدروا نجبدوا لي برود، نجبدوا لا سالتي، نقدروا لازم تعب وكما يقول بنادم. سي بور سا لي هادي تسهل علينا بزاف امور بور نيتوايي. ودوق نوري لكم كومون نيتوا افيك. نديروها عمرنا بالماء توجور كيما قلت لكم. راكم تشوفوا لي دوز تاعها لازم لها هذا وهذا باش نعمروها. بون هذا راكم تشوفوا الماء لازم يكون هنا ودي نعمرو بهذه لو طون نعمروها لازم نديروها في لابريز باش لو طون واحد 2 مينوت 3 مينوت تسخن. مي ابري اون بو تو نيتوايي افيك او ماكسيموم. سي بور سا فاسيليت بزاف النيتواياج. على هذه حبيت نشاركها معكم وتشوفوا كيفاش نخدم بها. كوم باغ اكزومبل كيما وريت لكم من قبل يا دي زوندروا وين ما نقدروش نوصلوا لهم. ان اكزومبل كيما قلت لكم فوالا فو فوايي فوالا هاي هنا كيما وريتكم راكم شوفوا عندنا مشكله كاع، عندنا مشكل في لي روبو تاعنا عندنا بروبليم في النيتواياج. الفو توجور اريفي لا وين اليد ما تقدرش توصل. انا عطيتكم ان اكزومبل باغ اكزومبل هنا اوسي كيما هادو الروبو كي نخدموا بلا فارين نخدموا توجور على بالكم لي روبو نوتيليز تو لي جور ونقوهم توجور مي توجور يقعد فيهم دي كراس وين على بالكم دي روبور وين بلايص اون بو با نيتوايي. على هذه توجور هذه افابور تسهل عليا بزاف لي بروبليم، تسهل عليا بورتون هذا il est très ancien ديم ça fait très longtemps que je l'ai acheté mais avec ça نقدر نيتواييه il reste toujours propre et اللي دار مسبوكات وما يكونش فيها. فوايي راكو تشوفوا فوالا نوريكم باغ اكزومبل راكو تشوفوا هنا كيما هنا كيما هادو غداوسي هنا البيتيتي دو نيتوايي هادو كاع واعرين باش نقوهم. مي افيك سا كاين دوك موديل دوك كاليتي. سي انا شريت الموان شير باسكو فو بوفي تروفي اوسي لو شير chaque chose a son prix, mais ceux qui n'arrivent pas الناس اللي على قدهم وقد حالهم ils peuvent utiliser ça. راكو تشوفوا فوالا يعني توصل وتنقي باش تحبوا تنقوا تنقوا. هنا باغ اكزومبل راكو تشوفوا هذا توجور اون ان بروبليم بارابور ا سا. وكي نكملهم كاع ونقيهم نوري لكم لا ديفيرونس. قلت لكم راكو تشوفوها وين ما يصلح بعدا ديروا روبور كيما هادو وين ما توصلش بطل ما تكرطي بالموت تدي ولا غير بهذا يجبد لك كاع واش كاين فيه. باغ اكزومبل هنايا راكم تشوفوا هادو كاع لازمهم فوالا سي بلو بروبر سي ساتيزانتير حاجه نقيه تقعد لك. كيما قلت لكم راكم تشوفوا هذا البرودوي هذا il est très efficace pour le gras والحوايج الحاجه اللي مسبكه كاع لا غازينيير لي تاش tout ce qu'on peut travailler avec
ما شاء الله هايل هايل. انا يعاوني بزاف في الدار، سي بوغ سا على بالكم عندي دار عائله الله يبارك ما شاء الله، عندي دار كبيره بوغ كو تكون نقيه بروب كوم الفو، لازم تصيفي دي ساستيس ودي برودوي اللي يساعدوك. انا نوريكم لي برودوي اللي يساعدوني باسكو الهادوس تروحي معاهم، وكاين دي فوا ندوزو على لي برودوي وما نعرفوش ليفيكاسيتي وما نعرفوش باش يصلحوا. فوالا سي بوغ سا كو كيما قلت لكم راكم تشوفوا elle est très très propre. Voilà. راكم تشوفوا كومون سا بغي كون نيتوا افيك. هادي ديرها لي رابيد. كي قلت لكم هادي كتنقوا هادي. يعني تو بروب، كل حاجه تعجبكم نقيه كيما شريتوها. فوالا كنت تشوفوها. بورتون لا غازينيير راهي تعمل سنه وهي عندي، مي كاين دي زوندغوا وين ما نقدرش نقيهم ابار سا افيك سا. شوفوا يعني تعاونوا ماكسيموم. شوفوا هنا كملت ووليت لكم باش نوريكم كيفاش كملتها، باش نوريكم aussi هذيك على فابور اللي شريتها كاسكيل في كومي في. راكم تشوفوا هنا، راكم تشوفوا فريمون كو تو لي روبور وين طالمو يدكم ما شاء الله ما كان سبوك، كل حاجه فيها وجهك تو دوفيان نيكال بروبر، وكل حاجه تقولي شريتيها من الماغازان. بورتون كاع واش راكم تشوفوا فيهم صافي دي زاني كو جو لوتيليز، راني نستعمل فيهم، نخدم بهم تو لي جور باسكو كيما راكم تشوفوا هنايا راكم تشوفوا يا غيان تو تي بروبر. لا انا نكره كي تكون هنايا هادوما معمرين بلي سالتي. هنا هادي فواي هادي هنا والسي راكم تشوفوا تو تي بروبر، يعني النتيجه ما شاء الله مفرحه. لي برودوي راكم تشوفوا هادو كاع سي دي زاني كراني بهم افيك هادي تاع لا فابور ديجا من قبل ما كنت، مي لا فابور سهلت عليا بزاف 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 امور. وكما قلت لكم كاين لي مارك كاين لي بري كاين كلش. انا شريت الموان شير واستعملتها الحمد لله. راكم تشوفوا ميم لها فوايي هنايا والسي غوغارد، يعني حاجه توب دو توب. كل حاجه لوين ما توصلش اليد توصل هي. الاخر تاع الكوزينه هو هنايا والسي كيما لا غازينيير. هادو لي واعرين توجور سي ديفيسيل دو نيتوايي، هادو توجور سي با فاسيل لي نيتوايي، لازم لهم جهد ووقت ويفو فروتي افيك لا بروس دي فوا، مي لا فاسيلمون كيسيون دو سكوند اي تو اي بروبر اي نيكل. خليت لكم الصحه والراحه حباباتي خواتاتي، مي شيري جو فوزان في الله، نحبكم في الله، وان شاء الله يا حبيباتي يكون ما طولتش عليكم وما كثرتش عليكم. الا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم وابوني باش نقعد معكم. كما قلت لكم شريت الاولى وتالمو عجبتني وليتي فريمون ما شاء الله، ما عندنا ما نهضروا، راكم شفتوا واش خدمت بها. اني وليت نشري وحده اخرى لمرت خويا باسكو عيطت لي وقالت لي مو فوين، اني جيت ندير لها وحده اخرى ليها. وان غون بيزو لمرت خويا، نسلم عليها بزاف بزاف. وصابرينا رويشي، صابرينا جتا مون كور. سلام حبيباتي خواتاتي.